السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى عندنا فيديو جديد وعندنا دو زيكزارسيس في الديفلوبمون. فوالا لي زيكزارسيس، ديروا بوز، خرجوا لي زيكزارسيس وكملوا معنا الفيديو. Alors 3x moins 3x ou bien moins 3 multiplié par x au carré plus 3x plus 9. هنا شنو عندنا؟ On a double distributivité. Alors, sous forme de A moins B fois C plus D plus E. Ça, c'est double distributivité. Alors, voilà. Voilà la multiplication. Et on va multiplier par A moins B. A moins B, c'est le facteur commun. Alors, شنو شفنا في الدروس الاولى او الكور ديال الدوبل ديستريبيتيفيتي؟ كيفاش كنا كنخرجوا؟ اش كنديروا x fois x au carré plus 3x plus 9 moins 3 fois x au carré plus 3x plus 9. C'est ça, هذه القاعده اللي درنا. هذه باش خدمنا لي زيكزارسيس اللي فاتوا وشرحنا في الكور ديال دوبل ديستريبيتيفيتي. الوغ كيفاش غادي نخرجوا هذا؟ x فوا سي فاسيل، x facteur de x au carré plus 3x plus 9 fois, ah bien, ah oui, plus moins 3x plus moins 3x, x au carré plus 3x plus 9. Est-ce que c'est clair? X multiplié par x au carré plus 3x plus 9 plus moins. Pourquoi plus moins? كيف شفنا في التمارين الأولى أن la définition ديال développement شنو كيقولوا c'est transformer un produit ou bien développer un produit, c'est le transformer en une somme. Alors هنا غتخرج لنا somme، هذه خصها تخرج somme، alors خصها تكون هنا plus. alors بما أن هنا خصها تكون plus أو l'addition، هاد moins 3 كلها كنديرو plus moins 3 fois plus moins 3 fois. alors باش تكون عندنا l'addition، alors plus moins 3 fois x au carré plus 3x plus 9 alors égal A égale. alors هنا x facteur de x à la puissance 2 plus 3x plus 9. Alors, je vais dire x fois x au carré. Allez, qui fait x fois x au carré plus x fois 3x plus x fois 9. Et là, je vais dire moins 3 fois x à la puissance 2 moins 3 fois x fois 3x moins 3 fois 9. alors x fois x au carré plus x fois 3x plus x fois 9. x fois x. alors on a l'addition plus. alors on a plus moins 3 fois x au carré plus moins 3
plus moins 3 ou bien ندخلوا على القوس ونخرجوا على القوس بحال بحال plus moins 3 multiplié par 3x fois 3x et plus moins 3 fois 9. Alors, x plus x fois x au carré plus x fois 3x plus x fois 9 plus moins 3 fois x au carré plus moins 3 fois x 3x plus moins 3 fois 9. هذه هي la distributivité parce que je قلنا multiplication distributive hein أو voilà distributive يعني قابلة للنشر voilà alors A égale x fois x au carré égale à x à la puissance 3 plus x fois 3x égale à 3x au carré plus 9x plus moins 3x au carré. Pardon. Au carré. 3x au carré. Plus moins 9x plus moins 27. Alors, égal. A égal. Alors, les familles, alors, la famille x au carré, la famille x au carré, la famille x à la puissance 2, et la famille x et la famille nombre. Alors, famille x, qui n'a x à la puissance 3, plus, ou bien moins, je ne sais pas, alors plus, la famille x au carré, plus 3x moins 3x. Plus 3x moins 3x égale combien? Égale 0, parce que c'est l'inverse. Plus 3x et moins 3x. Alors, il est donné plus 3x moins 3x. 3x moins 3x égale 0. Et عندهم العلامات les signes inverses. Alors différents. Alors اش غنديروا غنحيدوا هذا وغنحيدوا هذا. غنحيدوا هذا وغنحيدوا هذا. عندنا بلس 9x مع موان 9x. هنا غنحيدوا البلس موان غتحيد البلس. اش غتبقى لنا؟ غتبقى لنا موان 9x باغ اكزومبل كوم عاوتاني بحال 27 موان 7 موان 27. الوغ فين كنا؟ الوغ بلس 9x غتمشي مع موان 9x. اشنو غتبقى لنا؟ غتبقى لنا موان 27. اذا موان 27. Et voilà. Je crois que c'est simple. Et d'abord غادي نخرجوا هذا التمرين بطريقه اخرى. ماشي بطريقه بحال هكا، بطريقه سريعه شويه. يعني غنزيدوا شويه في المستوى، يعني تحاولوا تخرجوا كيف وريتكم. هذيك الطريقه، يعني ديك الطريقه باش نشرح لكم كيفاش يخرج هادشي. دابا غنقول لكم كيفاش طريقه اخرى، كيفاش تحطوا باش ما تضيعوش الوقت في لي زيكزامان ديالكم، كيفاش غنقدروا نخرجوا هذه. طريقه اخرى اللي هي x فوا x او كاري. x دابا ماشي هادي في كل شيء، دابا هادي في هادي وهادي في هادي وهادي في هادي وهادي في هادي وهادي هنا وهادي ديريكت. هادي كلها في هادي كلها هي نورمالمون راه صحيحه، غير دابا غنعطيكم طريقه اخرى تخرجوا عاوتاني
باش تخرجوا بسرعه. الوغ غنديروا اكس، ها هي اكس فوا اكس او كاري ايكال اكس على بويسونس 3. اش عندنا هنا؟ بلس اكس فوا 3 اكس ايكال 3 اكس او كاري. اكس عندنا بلس نحطوا بلس، الوغ اكس فوا 9 ايكال 9 اكس ايكال. ها هي الغسالات. عندنا موان 3 فوا اكس على بويسونس 2. moins fois plus égale à moins 3 fois x égale à 3x au carré. Alors moins mais plus égale à moins 3 fois 3 égale à 9x. Moins mais plus تعطينا moins 3 fois 7 fois 9 تعطينا 27. Alors هذه خرجناها دغيا ماشي مشكل. Alors عندنا plus مع moins هادو غيمشيو égale à x à la puissance 3 moins 27. هذه طريقه سريعه يعني. كاين الاستاذ اللي ما غايقولش لك مشكل هذوك حط لي انا عطيني النتيجه غادي يشوف الطريقه بحال هكا يقول. كاين اللي كيبغي التفصيل على حساب اللي كيبغي التفصيل غادير لي اكس فوا هذه كلها موان 3 في هذه كلها عاد باش تقسم لي بحال هكا. المهم على اي هادو جوج ديال الطرق باش تخرجوا لي زيكزيرسيس ديال الدوبل ديستريبيتيفيتي. الوغ نمشيو ليكزيرسيس الاخر. Alors, exercice آخر شنو فيه؟ فيه 4x plus 4 fois 6x moins 9 plus moins 4x plus 4. C'est ça? Alors, هنا اشنو كنديرو؟ باش نديفلوبيو هذا وتسهل علينا المأمورية كاينين جوج ديال الطرق. شوفوا نتوما اللي بغيتو، يا اما تخدموا بهذا عاد باش تزيدوا عليه هذا، يعني هذا فاكت يعني هذا دوبل ديستريبيتيفيتي، ضربوا هذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا في هذا. حتى هذه طريقه عاد باش في الاخير تزيدوا هذا على تزيدوا هذاك الشيء اللي خرج لكم هنا على هذا، يعني ديروا بحال هذا ما كاينش. هذا راه سامبل عندنا دابا، راه ولا عندنا ساهل تبعتوا الفيديوهات اللي درنا. هذا راه كيتسمى دوبل ديستريبيتيفيتي، يعني غتضربوا 4x فوا 6 4x فوا 9 4 فوا 6 4 فوا 9. داكشي اللي خرج لك غادي تحيد ديروا لي فاميلي ابخي غادي تعطيكم واحد العدد غيولي اشنا هو هذاك العدد غيولي اون سوم بلس اون سوم مزيان. اولا الطريقه الثانيه هنا اشنو كتلاحظوا عندنا موان 4x بلس 4 وعندنا هنا موان 4x بلس 4. الوغ هنا عندنا فاكتور كومان، عندنا واحد الفاكتور كومان اللي هو ناقص 4 بلس 4 فاكتور 6x موان 9 بلس عندنا راه فوا 1 بلس عرفنا 1 هو نوتر بالنسبه للملتيبليكاسيون 1 راه نوتر. x ديما كنقول لكم هذه x ايكال x فوا 1. الوغ 1 نوتر، اذا هنا راه كاين فوا 1. اذا شنو غنديرو؟ اذا عندنا 6x موان 9 بلس 1. Est-ce que c'est clair? Hein? C'est clair. هنا باش خدمنا بالفاكتور كومان اذا ايكال. اذا شنو عندنا هنا؟ ولات عندنا عاوتاني دوبل ديستريبيتيفيتي، ولكن قبل ما نديرو الدوبل ديستريبيتيفيتي هنا عندنا واحد الموان 9 بلس 1. الوغ غادي تولي موان 4x بلس 4 multiplié par 6x. L'addition est commutative. يعني تقدروا نديروا plus 1 moins 9 plus 1 moins 9 plus 1 moins 9 parce que l'addition est commutative. Alors إذا تولي عندنا هنا égal. Alors نديروا هنا égal moins 8 parce que moins 1 parce que 1 moins 9 c'est moins 8. alors c'est pas la peine باش نكملوا نديروا في les étapes. alors دابا شنو عندنا هنا؟ عندنا
دوبل ديستريبيتيفيتي. هنا كانت عندنا دوبل ديستريبيتيفيتي ما خدمناش بها، درنا الفاكتور كومان ولات عندنا دوبل ديستريبيتيفيتي سامبل راكم خدمناها تقريبا 3 الفيديوهات اللي درنا غير في دوبل ديستريبيتيفيتي. الوغ ايكال عندنا عاوتاني موان 4 x multiplié par 6x moins 8 hein moins 4 plus 4 6x moins 8. Est-ce que c'est clair? Alors c'est clair. Alors égal moins 4 fois 6, 24. X fois x, x au carré. Moins fois moins, plus. X fois 8, 32. X fois 1, parce que 1 est neutre, on a 9 fois 1. Alors x fois 1 égale à x. Plus 4 fois 6, 24. 1 fois x, x. Moins, plus mais moins, et un moins, 32. Est-ce que c'est clair? Égal. Alors, moins 24, moins 24x au carré, plus 32x, plus 24x, moins 32. Alors les familles, maintenant, famille x au carré, moins 24x au carré. 32 plus 24 égale plus 56x moins 32. Voilà. Est-ce que c'est clair? تقدروا هاد ليطاب ما تبقاوش ديروها، إلا خدمتوا لي زيكزارسيس بزاف هاد ليطاب تقدروا تنقزوها، ديروا ديك هاد ليطاب من هنا تمشيو هنا. شنو إلا بغيتو تنقزوا هاد ليطاب شنو كديروا؟ دابا حنا في هاد ليطاب شنو كنديروا هادي في هادي كلها زائد هادي عاوتاني في هادي كلها ياك. اما الا غادي تنقز هاد ليطاب هادي غادي دير هادي في هادي وهادي في هادي زائد هادي في هادي وهادي في هادي هي هادي. او نتمنى يكون هاد لي دو زيكزارسيس مفهومين سامبل كلير، وموعدنا ان شاء الله تعالى مع دي زيكزارسيس اخرين تري كومبليكي صعاب غيكونوا صعاب، لكن ماشي عليكم حيت نتوما كتخرجوا لي زيكزارسيس ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.